السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بصحة وسلامة يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. طبعا يا جماعة زي ما قلت لكم في الفيديو، الحمامة الزغلولة اللي طلعت لقيتها ميتة، تمام؟ وادينا علاجها ايه وتدوها ايه؟ القرنفل تغلوه ترقده من بالليل، والصبح تغليه وتسيبه يبرد براحته، تكون حابس الحمام، تمام كده يا جماعه، وتديله يشرب، تمام كده يا جماعه. طيب على فكره يا جماعه، المرض ده مرض خطير ومنتشر في بعض الحمام. النهارده لقيت حمامه زغلوله مطلوقه بقالها اكتر من 3 شهور على وش بيض اهي، برضو اهي يا جماعه بتموت، خلي بالكم اهي، بصوا يا جماعه اهي بتموت، تمام. برضو ديت هتنشق، وبرضو يتأكد ان هو ده فيها خراج داخلي برضو ولا لا، تمام. طبعا يا جماعة لما وقعت كده الدكورة بهدلوها، بصوا حتى وشها، بصوا اهو مموتينها، بصوا عينيها. الدكورة طبعا ما بيصدقوا يلاقوا حمامة زي كده، يتلموا عليها يدنموا ويضربوا فيها زي ما انتم شايفين كده. طيب انا هحاول نديها برضو من ال اللهم صل على سيدنا محمد، من الايه، من القرنفل لوحده، تمام، وهحبسها لوحدها. في امل ان هي تعيش، هنشوفها. مفيش امل، لو ماتت هنضطر ان احنا ايه، ان احنا نفتح بطنها ونشوف برضو هي ايه السبب اللي خلاها ماتت، تمام. طيب نيجي لحاجه مهمه يا جماعه. بعد تحصين اليومين، القرنفل اقوى مضاد حيوي في العالم يا جماعه، القرنفل ده، تمام. تعالي انت بقى هنا عشان محدش يضربك تاني. تعالي هنا لحد ما نشوف لك صرفه اهي يا جماعه. لو في امل ان تعيش ان شاء الله، طبعا هوريها لكم برضو تاني ان شاء الله، بعد ما يديها المشروب بتاعها لوحده واحبسها لوحدها ونشوف ربنا يعمل ايه، تمام. طيب المشروب بتاع النهارده يا جماعه مشروب جميل جدا برضو للحمام، تمام. المشروب ده يا جماعه عباره عن ايه اهو يا جماعه، بسم الله الرحمن الرحيم. ده مشروب قوي جدا وجميل جدا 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 برضو يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. المشروب ده يا جماعه عباره عن حلبة حصى، بتغليها، تمام اهي يا جماعه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. دي حلبة يا جماعه، تمام. الحلبة دي فايدتها يا جماعه للحمام مطهر، تمام. بصوا يا جماعه الحب بتاعها ما يترميش، يترمي للحمام ينقره برضو اهو، تمام كده يا جماعه، ما يترميش، بياكلوه. بيعمل ايه بقى يا جماعه الحلبه ديت للحمام؟ الحلبه دي يا جماعه بتزود البيض عند الحمام، عند النتايه، وبتساعد الذكر على ان هو يعني ايه، يخلي الزوجه بتاعته تبيض على طول، والولده تكون فيها ويطلع، تمام. بس الشيء الاساسي عند النتايه بيزود عنقود البيض بتاعها، وبيطهر المعده بتاعتها برضو. ده زيها زي البني ادمين بالظبط يا جماعه. انت لما تكون حضرتك تعبان شويه بتعمل ايه؟ بتروح لدكتور بيديك مطهر معوي مش عارف ايه حاجات مطهره معويه، تمام، ويقول لك اشرب حلبه واشرب مش عارف ايه وكلام من ده، تمام. طيب احنا مش عايزين نجيب علاجات، يعني مش عايزين ندخل كل حاجه علاجات يا جماعه ليهم، يعني عايزينهم يعتمدوا على الاعشاب. الاعشاب جميله جدا، ان نفعت ما بتضرش. طيب انا هحط لهم الميه يا جماعه اهو، ثانيه اهو. الحلبه يا جماعه زي ما وريتكم، حتى وقع في مني غصب عني حب. طبعا الحب ده ممكن يسد الخرم بتاع الميه اللي بينزل ليهم الميه. طيب ثانيه واحده يا جماعه اهو، خليكم معايا.
بسم الله الرحمن الرحيم. اهو يا جماعه، تمام. هم يشربوا يدوقوها الاول وبعد كده بيجوا عليها يشربوا، تمام. والله يا جماعه الفرد الحمام اللي هيموت ده، انا طلعت فعلا اول ما فتحت حزنت، شفته يعني زعلت عشانها. كانت نتايه، وكانت نتايه حجمها كبير، جايه من فرد الروماني من قبل كده. فحاجه تزعل بصراحه. انا ما بشوف حمام عندي بيموت كده من غير سبب، او بشوف السبب ايه بعد كده وابدا اعالجه، بس بتبقى انت ايه، فقدت حمامه او نتايه. والنوتي بالذات يا جماعه على فكره مهمه جدا جدا عن الذكوره. يعني انت ممكن تستغنى عن ذكر وما تستغناش عن نتايه. نتايه حل ذاتها لما تكون شغاله ديت كنز عندك ما تفرطش فيه، تمام كده يا جماعه. طيب ايه اللي انا هعمله بعد المشروب الحلبه دون؟ طبعا المشروب الحلبه ده يا جماعه تعملوه مثلا في الاسبوع، كل اسبوع مره واحده، حتى مش هقول لك كل اسبوع، هي مره واحده، تمام كده يا جماعه. اشربوا مره واحده، بيكبر، بيربي عنقود البيض عند النتايه، تمام. بس رجاء تستمر عليه. انت هتلاقي حمامك بيتحسن، وتشوف الولده بتاعتك بسم الله ما شاء الله اكبر عليها بدات تتحسن خالص، وبدات تروق، وبدات تبقى كويسه جدا، تمام كده يا جماعه. طيب الفرده يا جماعه اللي قلت لكم عليها من فتره، اللي عندها خمول في الكبد، اللي كانت دايما واقفه ما بتتحركش، اهي يا جماعه ذكرها بيجري وراها، اهي هناك واقفه على الصفيحه اهي، تمام. طيب انا هشيها لكم تاني وانزلها وتشوفوا اهي، تمام كده يا جماعه. اهي خلي بالكم من ذكرها، شوفوا هيعمل ايه. اهو بصوا يا جماعه، اهي نزل وراها، اهي بسم الله والله اكبر. بقت الفرد اللهم صل على النبي راقت وبقت كويسه وبقت حلوه وبقت تمام، الحمد لله رب العالمين، ربنا كرمنا فيها وخفت وراقت. طبعا بقيه الحمام كله تمام، بقيه الحمام اللي كان برضو عنده خمول في الكبد الحمد لله رب العالمين، شكر من عند ربنا، راق وبقى كويس وبقى الحمد لله رب العالمين، تمام كده يا جماعه. كل شيء واضح، تمام. احب اكلمكم برضو عن حاجه مهمه في ذكر اهوت، لسه شايفه حالا برضو مش مظبوط، اهو ده اهو، شايفينه يا جماعه، اهو الازرق ده، تمام كده. طيب كده هنضطر يا جماعه بعد مشروب الحلبه دوت ان شاء الله لازم اجيب لهم حاجه من عند دكتور البيطري اسمها مضاد للسموم، وكنت كلمتكم عنها قبل كده من فتره. دي معلومات مهمه جدا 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 هنا، والله يا جماعه معلومات فعلا مهمه، ولازم تحفظوها، ولازم تبقوا عارفين وتكتبوا كل حاجه للضروره. تبقى شايف شكل الحمام بتاعك، تقعد بتتابعه، تشوف الحمام بتاعك ماله، اخباره، ده ايه وده ايه، ده تعبان عنده ايه، ده مش عارف ايه، انتوا فاهمين كده يا جماعه. طيب ده شكله اهوت واقف اهو يا جماعه، هو ده الازرق ده اهو، بيمشي وكل حاجه برضه، وكل حاجه، ومطلع على فكره يا جماعه، مطلع وولدته اهي، الولده بتاعته والله يا جماعه اهي، ديت ولاده اهم، بسم الله الله اكبر، دول ولاده اهم، دول اولاده اهم، دول اولادهم، تمام كده. المعلومات دي معلومات خطيره يا جماعه، ولازم وخطيره ومهمه، والله العظيم اي حد يعرف المعلومات دي يا جماعه صدقوني، ما يعرفوش فوائدها ايه واستخداماتها ايه والايه والعشان ايه. الحاجات دي اكتبوها في ورقه يا جماعه، تذكره لو انت مش حابب ان انت ترجع للفيديو تاني مثلا، ومش حابب ان انت مثلا تعيده تاني من اول وجديد، لا انت بتبقى كاتب في ورقه عند حضرتك، بتبقى عارف دي الايه ودي الايه ودي الايه ودي الايه، تمام كده يا جماعه. كده كل شيء تمام. طيب رجاء يا جماعه الله يكرمكم باذن اللي ما اشتركش معايا في القناه يشترك، يعني انا ما ببخلش عنكم بشيء والله يا جماعه. اللي ما اشتركش معايا في القناه يشترك ويسجل اللايك بتاعه، كل جديد انا ينزل لحضرتك، تمام كده يا جماعه. شكرا لحضرتك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.